اليوم أحضرت لكم بديل طبيعي ولأول مرة لدواء المينوكسيديل. نستخدمه عن طريق نبتة إكليل الجبل، حصلبان أو الروزماري. رائعة جدا هذه النبتة، وهي مهمة ولطالما عرفت بقدرتها على الشفاء والعلاج من الأمراض للجسم والشعر على حد سواء. هذه العشبة قلت إكليل الجبل أو حصل ماء البان الروزماري لديها قدرة رائعة جدا من فوائد للشعر، لها مضادات أكسدة ومضادات للالتهابات، تعزز الذاكرة. سبق ووضعت بها وصفة رائعة جدا للذاكرة. قدرتها خارقة جدا لتكثيف الشعر، منع تساقطه، إنبات الفراغات، وعلاج الصلع. تنافس المينوكسيديل، يساعد على تكثيف الشعر، وهو لديه خصائص مضادة للالتهابات، يعزز نمو جذور الشعر، ويعمل على تحسين الدورة الدموية. وكذلك به حمض كارنوسيك، هو عنصر نشط يساهم في تجديد الأعصاب في فروة الرأس، وذلك بدوره يساعد على استعادة نمو الشعر. إكليل الجبل في هذه الوصفة البديلة للمينوكسيديل يساعد مباشرة على الحماية ضد تساقط الشعر، وقلت هو بديل للمينوكسيديل المعروف تجاريا باسم روجين، والذين يستخدمونه لعلاج الثعلبة. وكذلك إكليل الجبل لديه نفس فعالية المينوكسيديل في علاج تساقط الشعر. قلت فقط أن المينوكسيديل عند إيقافه فجأة يسبب تساقط فظيع في الشعر، وإكليل الجبل هنا عند إيقافه لا مانع أبدا من ولا مشكلة أبدا في ذلك. إكليل الجبل يحفز نمو الشعر المتساقط بسبب التستوستيرون، كما هو الحال في نمط الصلع. طريقة استخدام هذه الوصفة أن نأخذ إكليل الجبل سواء كان الطازج، أفضل أن يكون الطازج في هذه الوصفة، أو لديك إكليل الجبل يكون مجفف. نأخذ إكليل الجبل ونأخذ قارورة أو برطمان يكون داكن بهذا الشكل. نملأ البرطمان، أي برطمان تأخذينه، نأخذ بكميات متساوية إكليل الجبل، نقوم بوضعه هنا. نملأ البرطمان جيدا، سواء كان البرطمان كبير أو صغير بهذا الشكل. يمكنك مضاعفة الكمية حسب الرغبة. بهذه الطريقة. ونملأ البرطمان بزيت جوز الهند أو زيت الجوجوبا عفوا. لماذا هذه الزيوت؟ طبعا هذه الزيوت مناسبة لجميع أنواع مساميات الشعر. هذا الزيت، زيت الجوجوبا أو زيت جوز الهند، رائع جدا في هذه الوصفة ولا بديل لهما. نملأ البرطمان بهذا الزيت حتى نغطي كامل كمية إكليل الجبل، ونغلق البرطمان ونتركه في مكان مظلم لمدة أسبوع كامل، دائما مع رج البرطمان جيدا. وبعدها بعد مرور الأسبوع
نأخذ قطرات من هذا الزيت ونضعه على أماكن الفراغات بمقدار 5 قطرات، 5 قطرات فقط من هذا الزيت، ونقوم بعمل تدليك لمدة 10 دقائق بهذا الشكل. وتكون هذه العملية بعد الاستحمام على شعر رطب، يكون الشعر رطب بعد الاستحمام. نجفف الشعر قليلا وبعدها نقوم بعمل هذه الوصفة قلت على أماكن الفراغات للرجال، للنساء، للرجال الذين يعانون من الصلع، وكذلك تفيدهم في إنبات اللحية، وكذلك للحوامل المرضعات، وكذلك للأطفال الصغار لمن لديهم مشكلة تساقط الشعر، يمكن عمل هذه الوصفة لهم وبكل أمان. هذا الزيت لا يشطف، لا حاجة لشطفه أبدا، يمكن عمله وتركه حتى الغسلة الثانية لشعرك، لا مشكلة في ذلك. كذلك يمكن وضع هذا الزيت، يمكن عمل قطرات من هذا الزيت من حوالي 20 قطرة من هذا الزيت في الشامبو الخاص بك، ممتاز جدا لهذه المشكلة، إنبات الفراغات وإيقاف التساقط. فقط ما يجب أن نعرفه قبل استخدام هذا الزيت تجنب وصول هذا الزيت إلى العينين، وكذلك لأنه يعمل على تهييج المنطقة إذا تم اتصاله بمنطقة العينين، لذا يجب الحذر منه. هذه الوصفة صلاحيتها تدوم لمدة سنة كاملة، ولا حاجة لإضافة الفيتامين A، لأن زيت جوز الهند إذا استخدم في هذه الوصفة أو زيت الجوجوبا غنيان بهذا المكون. بالأخير لا تنسوا مشاركة هذا الفيديو مع باقي الأصدقاء كي تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.